السلام البنات، مرحبا بكم في قناتي قناه سعديه رندا. اليوم ان شاء الله غندير معكم واحد الزواقه ديال ملقيت جلابه من القدام بالسلسول. هذا الخيط انا برمى على 3 ديال الشعرات والبرد ديال الرندا. ودابا غادي نبداو على بركه الله. كنشبر هنايا في الثوب، نقرب كنشبر في الثوب هو الاول. ها هو كنهبط الخيط لتحت، كنجي للجهه الاخرى حتى هي كنشد فيها بحال هكا. بحال هكا هي. غادي ندير دابا 3 ديال العيون. ها وحده، جوج، ها 3، غنشبر دابا في الثوب بحال هكا. غنخدم العين الاولى، نهبط الخيط لتحت، نخدم العين الاولى، نخلي الخيط لتحت وغادي نخلي واحد ليسباس ونجي شويه لقدام ونشبر بحال هكا. بحال هكا نخلي الخيط شويه طويل، نهبط الخيط لتحت وغادي ندير ها وحده، جوج، ها 3. هما شفتيو بحال هكا. نهبط الخيط لتحت، نزيد الرابعه، غنشبر، نخلي واحد ليسباس ثاني ونشبر هنا، نخليه بحال هكا. نهبط الخيط طلع الخيط الفوق هاد المره. ها وحده، جوج، 3، ها 4. غادي نهبط الخيط لتحت ونخلي كما العاده واحد ليسباس ندخل الابره. نخلي قياس ديال باش يجيونا 4 ديال العيون. نخلي الخيط لتحت، غادي ندير ها وحده، ها جوج، 3، ها 4. ثاني نخلي الخيط الفوق ونخلي واحد ليسباس ونجي لهنا ندير بحال هكا. نخلي الخيط الفوق، وحده، جوج، 3، وهي 4. عاوتاني نخلي الخيط لتحت، نهبط الخيط لتحت، نخلي واحد ليسباس ونجي لهنا، نخلي الخيط لتحت، ندير ثاني 4 ديال العيون. ها وحده، جوج، ها 3، ها هي 4. نخلي الخيط الفوق، ندير واحد ليسباس ونزيد بحال هكا. بحال هكا نخلي الخيط الفوق كيف ما العاده. ثاني 4 ديال العيون، وحده، جوج، 3، ها 4. ها هي كيفاش كتجي زوينه. نخلي الخيط لتحت، نخلي واحد ليسباس ونجي لهنا بحال هكا. الخيط لتحت، ندير 4 ديال الغرزات. ها وحده، جوج، 3، ها 4. نخلي الخيط الفوق، نخلي واحد ليسباس نجي ندير بحال هكا. هو ونخلي الخيط شويه بحساب ديال 4 ديال الغرزات. نخلي الخيط الفوق ونبدا. ها وحده، جوج، 3، ها هي 4.
هي كيفاش كتجي. نخلي الخيط لتحت، نخلي واحد لي سباس، نجي لهنا نخلي الخيط لتحت، ندير تاني 4 ديال العيون. ها وحده، ها جوج، 3، ها 4. كما العاده نخلي الخيط الفوق، نخلي واحد المسافه، نجي لهنا نخلي الخيط الفوق، وحده، عفوا، جوج، 3، ها هي 4. شتي، نخلي الخيط لتحت، نخلي واحد المسافه بحال هكا، نخلي الخيط لتحت، ندير 4 ديال العيون. وحده، دغيا البنات كتجي ساهله في الخدمه، ودغيا كتطلع ما كتعطلش. خلي واحد بحال هكا، ديال عطيتي عين النهار ديالها كتكملي القدام كله. جوج، 3، 4. شفتي هانت دغيا كتطلع ما كتعطلش. نخلي الخيط لتحت، نخلي واحد المسافه بحال هكا، ونزيد نجي بحال هكا كما العاده. الخيط لتحت، وحده، جوج، 3، ها هي 4. كيف ما العاده كنبقاو غاديين بحال هكا حتى كنكملوا الجلابه ديالنا ولا القميص ولا اللي كاين. اللي كان عندك كتكمليه. هنا هادي راه قفطان، 1، جوج، 3، 4. صافي. دائما الخيط مره كيجينا الخيط ملي كنكونوا هنا لتحت كيجينا الخيط لتحت، ملي كنكونوا الفوق تيجينا الخيط الفوق بحال هكا. هي كنخليو الخيط لتحت، 3، 4. دابا غنطلعو الخيط الفوق، شتي كيكونوا نخدموا لتحت كنكونوا عندنا الخيط الفوق. دابا عندنا الخيط الفوق، ها وحده، ها جوج، ها 3، ها 4. دابا غادي نخدموا الفوق، كنهبطوا الخيط لتحت بحال هكا. ساهله البنات المبتدئات دغيا جوج، ها 3، ها 4. صافي كتهبطي لتحت، تخلي الخيط الفوق، كتهبطي لتحت بحال هكا. نخلي الخيط الفوق ونخدمو، وحده، جوج، 3، 4. نخليو الخيط لتحت. ها هي كيفاش كتجي البنات، كتجي زوينه. ها هي البنات كيفاش كتجي زوينه. نزيد معكم واحد شويه. كيف قلنا هنا غنديروا 4 ديال العيون، وحده، ها جوج، ها 3، 3، 3، ها هي 4. كنخليو تينا واحد لي سباس وكنجيو لهنا بحال هكا. انا نحيد هاد الخيط حتى هو كمل. كيف ما متعودين دائما الخيط كنخشيوه وسط الثوب بحال هكا. تنديرو خيط واحد اخر. هاد الرشمه البنات كتجي زوينه، تجي خفيفه. نبداو من هاد البلاصه اللي حنا سالينا فيها كيف ما العاده بحال هكا.
نهبط الخيط لتحت، لا عفوا نطلعو الفوق وندير 4 ديال الغرز تحت وحده، ها 2 3 ها هي 4. ها هي شفتي كيفاش كتجي زوينه. كمل نزيد معكم واحد شويه كيف قلنا. دابا غنخليو الخيط لتحت، غنجيو لهنا بحال هكا، نخليو الخيط لتحت ونديرو 4 ديال العيون. ها وحده ها 2 ها 3 ها هي 4. 4 غنخليو واحد لي سباس وغنجيو لهنا بحال هكا. ثاني غنخلي خيط الفوق وندير 4 ديال العيون. ها وحده 2 3 ها هي 4. نخلي الخيط لتحت ونجي هنا بحال هكا ونجي نخلي الخيط لتحت ونخدم. ها وحده ها 2 3 ها 4. نخلي خيط الفوق. بنات المبتدئات انا مشيت معكم شويه بشويه خطوه بخطوه حتى تجيكم ساهله. 1 2 ها 3 ها هي 4. نخلي خيط لتحت ونجي لهنا بحال هكا. نخلي خيط لتحت وندير ها وحده 2 3 ها هي 4. ساهله البنات ماشي صعيبه. ها هي عاوتاني نفس الطريقه. نخلي خيط الفوق، نخلي الخيط الفوق وندير تاني 4 ديال العيون. 1 2 3 هادي 4. نخلي خيط لتحت بحال هكا. نخلي الخيط بحال هكايا فوق. 1 2 3 ها هي 4. نخلي الخيط الفوق هاد المسافه هي نخلي خيط الفوق ونولي ثاني 2 3 ها هي 4. شفتوا البنات دغيا كتطلع ما كتعطلش ونفس الوقت كتجي زوينه. دير الخيط لتحت نزيد معكم شويه. خلي الخيط لتحت ونمشي ثاني. ها 1 2 3 ها هي 4. خلي خيط الفوق. 1 2 3 ها هي 4. ها هي البنات كيفاش كتجي. نزيد معكم واحد شويه صافي نخلي خيط لتحت. نقطعو بعدا هاد الخيط هذا اللي كنحيدوه ونكمل الخدمه. خلي الخيط لتحت نصغرو واحد شويه باش ما تجيش بحال هكا. ندير 1 2 3 ها هي 4.
نخلي خيط الفوق، نزيد واحد شويه تاني كيف ما العاده، نخلي خيط الفوق ونبدا. ثلاثة، ها هي 4. وهنا البنات ها هي كيفاش كتجي زوينه. باغا نبقى غادي عليها بحال هكا حتى غادي نكمل القفطان ديالي كله. عفوا. كتجي زوينه وكتجي خفيفه صيفيه نيت. ها هي قربوا عندكم تشوفوها مزيان. ها هي كيفاش كتجي. يلا البنات، السلام عليكم. الساعه